بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة أرسله الأخ حماد وليد، ربنا يحفظه ويبارك فيه. فلو أنت عندك اعتراف خطير حابب إن احنا نعرضه في هذه السلسلة، اتواصل معنا عن طريق طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. المرجع اللي احنا هنقرأ منه النهاردة المفروض إنه مرجع معرفي عالمي، ويعتبر مرجع موسوعي فيما يخص المواضيع الكتابية. بنتكلم طبعا عن دائرة المعارف الكتابية، ليها مجلس تحرير والمحرر المسؤول، وهي طبعا دار الثقافة. المفروض انه مرجع بروتستانتي، لكنه من المراجع اللي المفروض بتحافظ على المسكونية او العالمية، بحيث انه يبقى مرجع موسوعي لكل المسيحيين. بنقرأ النهاردة من المجلد الثالث، ودي المعلومات الخاصة بالمجلد اللي هنقرأ منه. المفروض ان احنا في حرف الخاء، هننزل تحت شوية هنلاقي مخطوطات العهد الجديد. الاقتباس اللي بعته لي الأخ حماد وليد كان تقريبا عن مصدر من مصادر نص العهد الجديد. من أول الصفحة دي 278 في دائرة المعارف الكتابية الجزء الثالث، هتلاقي فيه مخطوطات العهد الجديد وبعدين مخطوطات العهد القديم. والصفحات دي تعتبر مرجع كويس قوي، مختصر مفيد عن موضوع مصادر نص الكتاب المقدس والمشاكل اللي حوالين نص الكتاب المقدس، سواء العهد الجديد أو العهد القديم. في الفيديو ده هنتكلم عن مخطوطات العهد الجديد، وانا عندي تعليقات كتير قوي على الكلام اللي احنا هنقراه، وهحاول اختصره بقدر الامكان، لان احيانا بنلاقي في مثل هذه المراجع الحاجة وعكسها، او هو بيحاول على قد ما يقدر، على قد ما اوتي من جهد، انه يقلل من حدة المشكلة ويحسسك ان مفيش مشكلة اصلا. مخطوطات العهد الجديد. اولا مقدمة: لم يتأثر العالم بكتاب من الكتب قدر تأثره بالكتاب المقدس بعامة، والعهد الجديد بصفة خاصة. فكرة تأثير الكتاب المقدس ده، معلش انا اسف، انا ارى انه وهم كبير جدا المسيحيين عايشينه، او يا إما بالفعل الكتاب المقدس له تأثير كبير جدا، لكن هم موهومين للأسف إنه تأثير إيجابي. هو قطعا ولا شك، قطعا ولا شك الكتاب المقدس وبخاصة العهد الجديد فيه تعليم كويسة وراقية وحلوة وجميلة وكل حاجة، وأيضا العهد القديم أكيد فيه تعليم كويسة وحلوة وراقية وجميلة وكل حاجة، لكن مش دايما على طول الخط. بسبب تحريف الكتاب المقدس الأمر بقى مربك بشدة. أنا لا أتخيل إن ممكن واحد يعني من غير إرشاد خارجي يمسك الكتاب المقدس العهد القديم والعهد الجديد ويبقى فاهم بشكل واضح المفروض يعيش حياته إزاي. نعدي النقطة دي، لأن بنفس الطريقة ممكن المسلم يقول لك هو ما فيش كتاب أثر قد تأثير القرآن الكريم، وخاصة إن المسلمين قبل بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم كانوا إيه وبعد بعثته كانوا إيه، وهو ده التأثير. لكن ما علينا. هنا برضو ادعاء أنا بعتقد إنه ادعاء كاذب، لأنه ما خدش القرآن الكريم في الحسبان. هو بيتكلم عن الكتب اللي قبل الكتاب المقدس أو قبل العهد الجديد، بل إن التاريخ لم يحتفظ لنا بقدر من المخطوطات القديمة لأي كتاب قدر ما احتفظ به من المخطوطات اليونانية للعهد الجديد. طبعا هو بيقارن بمين؟ بأرسطو وأفلاطون ومش عارف مين والناس دي. طب قارن بالقرآن، قارن كتب مقدسة بكتب مقدسة. المسيحي علشان يطلع موقف الكتاب المقدس أفضل وأعلى فهو بيقارن بكتب ليست مقدسة. الطبيعي إن كتاب مقدس وعدد أتباعه بالملايين أكيد لا يقارن بكتاب آخر عادي اللي مهتمين بيه معدودين جدا، ده طبيعي. فبالتالي انت المفروض بقى المقارنة الصحيحة على الأقل شوف اليهود وعدد مخطوطاتهم، شوف المسيحيين وعدد مخطوطاتهم، وشوف المسلمين وعدد مخطوطاتهم. وأنا أكاد أجزم إن بأي عملية إحصاء ممكنة هتلاقي إن التفوق للمسلمين، سواء في العدد إجمالا أو العدد من ناحية القدم، هتلاقي التفوق للمسلمين. هو هنا في الآخر عاوز يثبت التفوق للمخطوطات المسيحية على الكتب الخاصة باليونانيين أو أيا كان. فهنا بيقول لك أما العهد الجديد فهناك ما يقرب من 3000 مخطوطة باللغة اليونانية. النقطة دي والمخطوطات دي طبعا بتتراوح ما بين أصقوصة كانت جزء من مخطوطة كاملة
لغاية مخطوطات كاملة. فبالتالي حاجة زي البردية 52 اللي هنعرضها بعد قليل بالنسبة لهم بتتعد مخطوطة، رغم انك ما تستفدش منها اي نص، ما فيهاش كلمة واحدة كاملة لكن هي بتتعد مخطوطة. ما علينا. فهنا قال لك 3000 مخطوطة بالغة، بعضها قصاصات تضم بعض آيات، والبعض الغالب مخطوطات تضم العهد الجديد بأكمله. قال لك بالإضافة إلى ما يقرب من 2000 مخطوطة يونانية مرتبة حسب القراءات الكنسية. يبقى احنا هنضيف 3000 على 2000، يبقى احنا بنتكلم في رينج 5000. هم برضو أكتر شوية، 5000 وشوية، يمكن ما يوصلوش 6000. هنا برضو المسيحي عاوز يوهمك ان العدد ده معناه اكيد يقينا ان نص العهد الجديد اتنقل لنا وتقدر تثق فيه وما تحرفش وما حصلوش مشاكل، فتستطيع ان تثق في نص العهد الجديد. الدليل عندنا 5000 مخطوطة يا معلم. طب المخطوطات دي اغلبها قديم ولا اغلبها متأخر؟ اغلبها متأخر بعد القرن السادس والسابع الميلادي، اغلبها متأخر بعد بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. انت مستوعب انا بقول ايه؟ اغلبها متأخر بعد بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. والمخطوطات القديمة علشان تلاقي فيها حاجة تتقري نص تستفيد منه هتلاقيه من بدايات القرن الثالث الميلادي، والنسخ الكاملة بدأت تظهر في بدايات القرن الرابع الميلادي. يعني احنا بنتكلم عن زي ما هو هيقول حوالي فرق 300 سنة. طبعا هو هيقول لك هم 300 سنة دول كتير. يا أخي احنا بنتكلم عن الكتاب المقدس نفسه. يا أخي بالمقارنة المصاحف المسلمين احنا عندنا مصاحف منسوبة للصحابة من القرن الهجري الأول. الموضوع والله العظيم كبير، الفرق كبير جدا. يا أخي أنا بقول إذا كنت أنت مع اللي أنت بتتكلم فيه ده بتقول إن العهد الجديد موثوق فيه ومصداقية تامة وما ينفعش تشكك في نصه، يبقى القرآن الكريم لازم تشيله في راسك، لأنه أفضل من اللي أنت بتتكلم عنه ده مليون مرة. ده بمنتهى الحيادية والبساطة. لو أنت هتقول إن كتابك خطير وموثوق فيه علشان بدأ يظهر عندك نسخ كاملة بعد الأصل ب300 سنة، يبقى لو انت عندك نسخ من زمن الصحابة من القرن الأول يبقى ده كتاب بقى يعني مفيش زيه. فال2000 مخطوطة دول من نوع تاني من المخطوطات اسمها مخطوطات القراءات الكنسية، إلى جانب نحو 8000 مخطوطة باللاتيني وما يزيد عن 2000 مخطوطة من الترجمات القديمة. طبعا هنشوف بقى حال الكلام ده بالتفصيل فيما بعد. خلي بالك المسلمين لو بس عملوا حصر لكتب المسلمين الأوائل اللي اقتبسوا القرآن الكريم هتلاقي يعني كم التراث اللي بيقتبس القرآن ضخم لا يحصر. احنا بنتكلم بس عن المصاحف القديمة. هنا بيقولوا ومن ناحية أخرى نجد أن سلامة نصوص مخطوطات العهد الجديد تفوق بما لا يقاس سلامة أي كتاب قديم آخر قديم قبله. ده بيتكلم عن إيه؟ عن العهد الجديد تحديدا. طب ما تجمع العهد القديم معاك؟ لا، حال العهد القديم مش زي حال العهد الجديد. حال العهد الجديد بالنسبة للعهد القديم حاجة عالية، حال العهد القديم أسوأ بكثير. فهو بيقول لك يعني نصوص مخطوطات العهد الجديد تفوق بما لا يقاس سلامة أي كتاب آخر. ده بما فيهم القرآن؟ لا، سيبك من القرآن، احنا بنتكلم عن اللي قبله. ويرجع تاريخ أقدم مخطوطة معروفة من أعمال بعض المؤلفين القدامى إلى نحو 1000 عام أو أكثر بعد موت الكاتب. هو ده معناه يعني إن الكتاب ده نطعن في سلامة نصه؟ ما يقدرش يقول كده. ليه؟ لأن في آباء كنيسة أوائل هو ده حال نص كتابهم. بتلاقي مخطوطات لكتابات بعض الآباء بعد زمن الأب ب1000 سنة. واتكلمنا عن الكلام ده لما ناقشنا كتابات الآباء الرسوليين. فهنا بيقول لك وليس من النادر أن يكون الفرق الزمني بعض مئات من السنين أو على الأقل 300 عام كما في حال فيرجل. ولكن على النقيض من ذلك نجد أن 2 من أهم المخطوطات التي وصلت إلينا للعهد الجديد ترجع إلى أقل من 300 عام من عصر الرسل. وهو لو احنا قلنا أن كتب العهد الجديد اتكتبت في النصف الثاني من القرن الأول، يبقى أنت عندك القرن الثاني بالكامل أدي 100 سنة، والقرن الثالث بالكامل أدي كمان 100 سنة، وبعدين في بقى عندك مخطوطات من النصف الأول أو النصف الثاني من القرن الرابع اللي هو بيقول لك أقل من 300 عام من عصر الرسل. هل ده معناه يعني إن خلاص دي مخطوطات من زمن مبكر يبقى نثق في سلامة النصوص؟
هو هنا بيقول لك ايه؟ اصل بما ان العلماء ما بيشككوش في كتب فيرجل او كتب ارسطو او كتب، يبقى بالاولى ما نشكش ليه يعني ما نشكش؟ ما انت هتعترف بنفسك ان كان بيحصل تحريف، وما دام التحريف كان بيحصل وفي زمن مبكر جدا، يبقى ايه اللي يضمن سلامة النصوص؟ لو احنا قلنا، ودايما بضرب هذا المثال، لو احنا قلنا على سبيل المثال انجيل مرقس، انجيل مرقس اتكتب امتى؟ حوالي مثلا 60-65 ميلادية، فنقول ان في 40 سنة لغاية ما نخلص القرن الاول، وبعدين في القرن الثاني من اخر الاول لاخر الثاني، وبعدين من اخر الثاني لاخر الثالث، وبعدين كمان مثلا 50 سنة، يبقى 50 و40 حوالي 100 سنة. يبقى في بعض الكتب، والكلام ده برضو بينطبق على رسائل بولس، لان رسائل بولس اللي هو تقريبا حوالي نص العهد الجديد ما مكتوب قبل الاناجيل اصلا. المفروض ان اغلب العهد الجديد كان اتكتب على سنة 80 ميلادية 85، مفيش اللي اتأخر غير رؤيا يوحنا اللاهوتي وانجيل يوحنا. فاحنا بنتكلم عن حوالي 300 سنة، اقل يعني احنا مقربين، فاضل حاجة بسيطة ونبقى كملنا 300 سنة فرق بمقارنة القرآن اللي عندنا مخطوطات بترجع لزمن الصحابة. أنا هكرر جملة ومش عايز أكررها تاني، لو المسيحيين اللي بيدافعوا عن عصمة الكتاب المقدس استخدموا نفس الطريقة أو حتى أقل منها بس في التعامل مع القرآن الكريم، سيدرك حتما ولابد إن القرآن الكريم هو أصح كتاب موجود على وجه الأرض، من ناحية سلامة النصوص، من ناحية ان النصوص دي ما فيش شك فيها وانها سليمة ولم تحرف. وبالتالي بقى لما اجي ادرس نص القرآن فانا متأكد ان ده القرآن اللي جه بيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ندرس بقى هل هو موحى به من الله ولا لا، واحنا مطمنين من سلامة نص القرآن. هنا بيقول لك بل ان جزءا كبيرا من العهد الجديد باق في مخطوطات بردية. جزء كبير دي يعني فيها نظر. احنا عندنا شوية برديات ظهرت في بداية القرن الثالث الميلادي، فيها بعض الكتابات بشكل كبير، لكن العلماء درسوا محتوى النص. وانا يمكن عرضت قبل كده الجدول اللي كان عامله كيرت ألاند وباربرا ألاند واللي كان عامله بروس ميتزجر في أواخر كتبهم The Text of the New Testament، سواء بتاع بروس ميتزجر وبارت إيرمان أو كيرت ألاند وباربرا ألاند، ما علينا. لكن يعني هو هنا بيعتمد ان القارئ ما يعرفش المخطوطات دي فيها محتوى قد ايه، فيبقى هو وخياله. لما انا اقول جزءا كبيرا من العهد الجديد اللي هو يعني ايه 80% 90%، انت تقصد كام؟ مع اني اكاد اجزم انه يعني لو عدى 50% يبقى حلو، لان اغلب هذه البرديات اولا لا تحتوي على يمكن كتاب واحد كامل، إلا بقى لو بعض رسائل بولس الصغيرة، وفيها صفحات كتيرة متدمرة. هنا بيقول لك ولما كان علماء الكلاسيكيات يفترضون الثقة عموما في الكتابات الدنيوية، حتى لو كان الفاصل الزمني بين وقت كتابتها أصلا وبين وقت تدوين المخطوطة كبيرا، ولو لم يوجد منها سوى العدد القليل من المخطوطات، فواضح أنه جدير بدارس العهد الجديد أن يثق بأن نص العهد الجديد الذي بين يديه هو نفس ما دونه كاتبوه أصلا. ده كلام فاضي. ليه؟ لأن أنا أزعم وده الواقع إن اللي حصل لمخطوطات العهد الجديد مش نفس اللي حصل لمخطوطات الكتابات التانية. نص العهد الجديد كان بيتحرف وكان بيتغير منذ البداية، وهو هيأكد على الكلام ده بعد شوية. فيبقى بالتالي ما ينفعش تتعامل مع كتاب هو أنا هحرفه ليه؟ لا يوجد دوافع أصلا إن أنا أحرف نصه، والمهتمين بيه عدد قليل، فبالتالي اللي هينسخوه هيحافظوا عليه، ونسبة إن الناس تتعامل مع نصه أقل. في حسابات تانية أقصد. فما ينفعش تخلط الأوراق، ولو أنت هتخلط الأوراق يبقى هتحط القرآن الكريم فوق راسك. يبقى جدير بدارس القرآن الكريم أن يثق بسلامة نص القرآن الكريم، لأنه أفضل حالا من العهد الجديد طبعا. هنا بقى بيدي لك لمحة عن النسخ في العالم القديم، مع الأخذ في الاعتبار أن القرآن الكريم بيتفوق على كتب أهل الكتاب بأنه محفوظ في الصدور، بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. والحديث القدسي اللي بيقول وأنزلت عليك كتابا لا يغسله الماء تقرأه نائما ويقظان. يعني إيه لا يغسله الماء؟ يعني هو ليس محفوظا في السطور
فلما تيجي تغسل الصفحة وتمسحها النص يروح، لا هو محفوظ في القلوب وفي الصدور، فبالتالي لو اتمسح من السطور سيظل محفوظا لا يغسله الماء. هنا بيقول لك بقى عن ازاي الكتاب كان بيتنسخ قبل عصر الطباعة. هو هنا بيبدأ بمقدمة ان الآن طباعة أي عدد من النسخ المتطابقة ده سهل جدا وممكن. حط الكتاب على الكوبير ماشين وهيطلع لك نسخ متطابقة بنفس الرسم صور. أما قديما فكانت كل نسخة تكتب على حدتها باليد، وفي مثل تلك الأحوال كان لابد ألا تتطابق تماما أي مخطوطتين من أي كتاب، وبخاصة إذا كان كبيرا نوعا. الكلام ده كذب ليه؟ لأنه أنت ببذل المجهود والمراقبة والمراجعة تقدر تخلي المخطوطتين متطابقتين من حيث النص والكلمات. كون ان المسيحيين الاوائل ما كانش اصلا عندهم العقيدة اللي تخليهم يحافظوا على النص كلمة بكلمة، ناهيك عن مشاكل تانية كتير، فده ما تقوليش اصل ده عيب في النسخ اليدوي ان انت لازم تغلط. لا مش لازم. بس هو انا ليه يعني اوجع دماغي واتعب نفسي علشان اطلع نسختين متطابقتين؟ انا ما عنديش مشكلة لو النص اتغير شوية، وهو هيقول الكلام ده بعد شوية. فهنا بيقول لك ايه؟ ويغطي عصر الكتابة اليدوية للمخطوطات فترة من الزمن تبلغ 3/4 الزمن منذ اتمام كتابة العهد الجديد حتى الآن. يعني اغلب تاريخ انتقال نص العهد الجديد كان بيتنسخ بالنسخ اليدوي. هنا هو بيدلس تدليسة حلوة برضه. ونظرا للأعداد الهائلة التي تم نسخها من مخطوطات بعض أو كل العهد الجديد خلال القرون الأولى، فإن معنى هذا أن العديد من الاختلافات قد وجدت طريقها إلى المخطوطات. هنا بيقول لك إيه؟ للأعداد الهائلة التي تم نسخها خلال القرون الأولى. فين ده؟ ولو كانت بالفعل أعداد هائلة كل الأعداد دي راحت فين؟ أنا بقول نفس حال المسلمين. والله انتوا لو كان عندكم بالفعل اعداد هائلة من المخطوطات اللي اتنسخت في القرون الاولى كنتوا هتلاقوها، ولا انتوا عاوزين تقولوا ان الاضطهاد اكل كل ده وحرق كل ده؟ بغض النظر في النهاية دي عوامل ادت الى ان النص لم يعد محفوظا. فيا اما ده كذب اصلا وما حصلش، يا اما هو حصل بس برضه ما نفعهمش بحاجة، ان كان كل ده الاضطهاد كان بيحرقه ويزيله. لانه في الاخر هل احنا ما بين ايدينا عدد من ضخم من المخطوطات من القرون الاولى؟ لا طبعا. العلماء فعليا لما بييجوا يدرسوا نص العهد الجديد هم عارفين بيبصوا على ايه. 3-4 برديات من القرن الثالث، مخطوطين من القرن الرابع، 3-4 مخطوطات من القرن الخامس، وانت طالع. انت لو جيت فتحت الجريك نيو تestament 5th revised edition او نسخة ناستل آلاند اللي هو بيبين لك في الهوامش النص ده لما بيكون فيه مشكلة احنا رجعنا لأنهي مخطوطات، بيتعدوا اللي من القرن الثالث والرابع والخامس تعدهم على ايدك. هو عاوز يحسسك لا دي الأعداد هائلة. المهم هو برضو هنا بيتكلم في حاجة، هو كأنه عاوز يبرر العدد الضخم من الاختلافات اللي احنا بنلاقيها في المخطوطات لما نعمل مقارنة ما بين المخطوطات، وبرضو في نفس الوقت هو هيرجع ويأكد يعني ان الكلام ده كله كلام تافه ولم يؤثر. فهنا فإن معنى هذا أن العديد من الاختلافات قد وجدت طريقها إلى المخطوطات. هنا بيأكد بقى على حقيقة، وقد فقدت أصول أسفار العهد الجديد بلا شك في زمن مبكر جدا. وقد فقدت أصول أسفار العهد الجديد بلا شك في زمن مبكر جدا. أنا برجع وأقول أنت عرفت منين؟ الله أعلم الأصول دي فقدت إمتى، الله أعلم. هي فقدت بلا شك، لكن إمتى بالظبط ما نعرفش. وخلي بالك عنصر المجهولية ده هو اللي بيؤدي إلى فقدان اليقين. أنا معرفش ومحدش يقدر يعرف هي الأصول دي فضلت موجودة ما بين إيدين المسيحيين لغاية إمتى، وتم استخدامها قد ايه، واتنسخ منها قد ايه. ومحدش يقدر يعرف المخطوطات اللي ما بين ايدينا دلوقتي ايه علاقتها بالاصل. هل اتنسخت من الاصل مباشرة؟ غالبا ده مستحيل. طب في كام جيل ما بينها وما بين الاصل؟ محدش يقدر يعرف. ده غيب نعرفه بقى يوم القيامة لما ندخل جنة إن شاء الله. المسلمين يسألوا ربنا يا رب يعني عاوزين نعرف كده الفترة المجهولة دي اللي ما بين الأصل وأقدم المخطوطات الدنيا بقى كانت عاملة إزاي، غير كده مش تعرف. فهنا قال لك ومعنى هذا أنه ليس من الممكن أن نحدد بدقة كاملة
كل كلمة من الكلمات الأصلية للعهد الجديد على أساس أي مخطوطة بذاتها. هو بيقول لك ده على أساس أي مخطوطة، هو مش عاوز يقول احنا ما نقدرش خالص نحدد الكلمات الأصلية، لا احنا نقدر. هو عاوز يقول لك احنا نقدر، بس ما ينفعش نعتمد على مخطوطة بعينها، لازم نقارن كل المخطوطات. ماشي، رغم ان انا دايما بقول انت هتعرف منين انك وصلت للكلمات الأصلية وانت عمرك ما شفتها؟ ده جزء من عدم اليقين. هو انا عمري قريت الأصل علشان اعرف ان انا وصلت للأصل؟ هيفضل دايما ده رجم بالغيب. احنا غالبا، والله انا ظني، مش هتقدر تحسم بيقين. اليقين ابعد ما يكون عن المسيحية. هو في الاخر هيقول لك ايه؟ والله هو ده النص اللي كان موجود في اقدم المخطوطات، يبقى غالبا هي دي الكلمات. هو لا يملك الا ده اصلا. المسيحي لا يملك الا انه يطلع من النص اللي موجود في المخطوطات. هل النص ده بقى حافظ على الكلمات الاصلية للعهد الجديد؟ الله اعلم. هو لا يملك إلا أنه يقبل الموجود. فهنا بيقول لك ولا سبيل إلى ذلك إلا بمقارنة العديد من المخطوطات ووضع أسس تحديد الشكل الدقيق بقدر الإمكان للنص الأصلي. وتعرف دراسة مخطوطات الأعمال الأدبية التي فقدت أصولها بهدف تحديد النص الأصلي باسم نقد النصوص textual criticism، وعملنا أكتر من فيديو عن الموضوع ده. ومع أن العهد الجديد هو أكبر وأهم مجال لهذه الدراسة، فإن الدراسة النقدية للنصوص أمر ضروري لكل عمل أدبي قديم، إذ يندر جدا وجود النص الأصلي بخط يد الكاتب القديم نفسه. النصارى هيقول لك ما نفس الكلام عندك في القرآن. إحنا بنرد عليهم ونقول لهم أنتوا بتتعاملوا مع كتاب مختلف. كتبكم أصولها خط يد، كتابنا القرآن الكريم أصله تلاوة صوتية، وعلشان كده هو محفوظ أولا في الصدور قبل ما يحفظ في السطور. والحفظ في السطور ما هي إلا محاولة إن أنا أدون معلوماتي اللي أنا تلقيتها شفهيا عن القرآن وتلاوته في نص مكتوب، علشان لما أقراه أتذكر اللي أنا حافظه. لكن انتوا مش حافظين، انتوا أصل كتابكم المكتوب بخط اليد. فلو راح اللي مكتوب بخط اليد كتابكم يروح، أما كتابنا فهو كتاب لا يغسله الماء. فهنا بيأكد على نقطة إن نقد النصوص أمر جوهري ومطلب ضروري لدراسة العهد الجديد، لأنه يجب أن يسبق تحديد النص الأصلي محاولة تفسيره. يعني لازم نحدد هو إيه النص اللي احنا هنفسره قبل ما نفسره. طيب هنا برضو بيدعي ادعاء عند نسخ أي كتاب بخط اليد لابد أن تحدث أخطاء عند النقل سواء سهوا أو عمدا. أنا بقول لا، مش لازم، مش لابد ولا حاجة. أولا حتة العمد دي ده إجرام، لكنه حاصل في الكتاب المقدس. يعني أنا لو هقول إيه ده، واحد بينقل مصحف يغير فيه عمدا، ده لازم يكون السبب الوحيد إنه متيقن إنه اللي قبليه كان ناسخ غلط، وإن أي مسلم مكانه كان هيعمل كده لمعرفته بالصحيح. غير كده أنا مش متخيل. طبعا النصراني بقى هيقول لك ماشي أنا أقبل بهذا السبب، بس في أسباب تانية. خلي بالك برضو، أنا هكرر نقطة، وارد إنه يحصل أخطاء سهو أو أخطاء عفوية أثناء النسخ اليدوي، لكن المشكلة إن هذا الخطأ أثناء عملية النسخ يترسخ في النص والناس تعتبره نص مقدس ويظل محفوظا في المخطوطات اللي بعد كده وينتشر ويتوغل ويستمر. ده عمره ما حصل في القرآن الكريم، لكنه حصل مرارا وتكرارا في نص العهد الجديد سواء سهو أو عمد. المهم إن النص كان بيتحرف أو بيتغير أثناء عملية النسخ، والشكل الجديد ده هو نتاج التغيير أو التحريف بيترسخ في باقي المخطوطات اللي بتيجي بعد كده. هنا بقى هو بيقول لك إيه؟ تحدث أخطاء عند النقل سواء سهوا أو عمدا، وعند استنساخ هذه النسخ تنتقل أخطاء النسخة المنقولة عنها إلى النسخة الجديدة، علاوة على ما يحدث من الناسخ الجديد من أخطاء واختلافات عند النقل. فكرة إن الأعداد بتاعت الأخطاء بتتضاعف، نسبة التحريف بيتضاعف. يعني هو بيقول لك إيه؟ أنا بنقل الأخطاء اللي قبلي على أخطاء الجديدة، وبعدين اللي هيجي بعدي هينقل أخطاء اللي فات وهيعمل أخطاء جديدة، واللي بعده وهكذا. فهنا بيقول لك إيه؟ وهكذا كلما زاد عدد مرات
النسخ بين مخطوطة أصلية إلى أن نصل إلى مخطوطة من عصر متأخر زاد عدد الأخطاء والاختلافات في المخطوطة الأخيرة. الأصل والمخطوطة اللي ما بين إيدينا في عدد نسخ في النص، كل ما الأعداد دي زادت كل ما زاد عدد الأخطاء والاختلافات في المخطوطة الأخيرة. فهنا قال لك فمخطوطة من القرون المتأخرة يكون قد مر بينها وبين المخطوطة الأصلية أجيال من المخطوطات الله أعلم عددها، أكثر مما لو كانت من قرون مبكرة الله أعلم برضو. ما تقدرش تعرف يقينا، ممكن مخطوطة مبكرة الواقع إن عدد الأجيال ما بينها وما بين الأصل كتير جدا، ومخطوطة بعدها عدد الأجيال ما بينها وما بين الأصل أقل، بس إحنا ما نعرفش، مفيش أسانيد، مفيش معلومات تاريخية، وبالتالي بناخد بالظاهر. المخطوطة دي من القرن الرابع، المخطوطة دي من القرن السادس، يبقى الرابع أقدم من السادس، يبقى الرابع أقرب للأصل. المسيحي لا يملك إلا أنه يعمل كده، ولكن قد ترجع مخطوطة إلى القرن ال11 ولكنها نقلت مباشرة عن مخطوطة من القرن الرابع التي لم يفصلها عن المخطوطة الأصلية إلا أجيال قليلة من المخطوطات. برضو أنا لو عندي المعلومات أقول، لكن الله أعلم، ده كل ده رجم بالغيب. بينما قد تنقل مخطوطة من القرن الثامن عن مخطوطة من القرن السابع يفصل بينها وبين المخطوطة الأصلية 20 جيلا مثلا من المخطوطات. كل ده رجم بالغيب. هنا بيتكلم عن النقطة دي وبيقول وفي الحقيقة لا يمكننا بأي حال أن نثبت أن مخطوطة معينة هي الأصل الذي نقلت عنه مخطوطة أخرى، كما لا يمكننا أن نحدد عدد الأجيال من المخطوطات التي تفصل بين أي مخطوطة والمخطوطة الأصلية. مفيش المعلومات، ولذلك يفترض العلماء بعامة أن مخطوطة من عصر متأخر يفصل بينها وبين المخطوطة الأصلية عدد من أجيال المخطوطات أكثر مما يفصل بين مخطوطة من عصر مبكر والمخطوطة الأصلية. بياخد بالظاهر، ما عندوش غير كده، مع اعترافهم بوجود بعض الاستثناءات، ده لو هو عنده معلومات. هنا بيقول لك بقى: ويجب ألا يخطر على بالنا أن نصوص العهد الجديد مبنية على أسس مشكوك في صحتها بسبب العدد الكبير من أجيال المخطوطات أو بسبب العدد الضخم من الاختلافات الموجودة في المخطوطات. هو بيقر بحقائق وبيقول لك اوعى تحس ان ده ممكن يشكك في صحة النص، اوعى. ففي الواقع لا يحوم أدنى شك حول الجزء الأكبر من كلمات العهد الجديد. الكلام ده حقيقي، بس فيه تدليس جامد قوي. يعني أنا دايما بضرب مثال بأول نص من إنجيل مرقس: بدء إنجيل يسوع المسيح ابن الله. ده النص في بداية إنجيل مرقس: أرخي تويو أنجليو إيسو خريستو هيو تو ثيو. اللي مشكوك فيه في النص ده آخر مقطع. ده برنامج بيقدر يعرض النص زي ما هو مكتوب في مخطوطات الأحرف الكبيرة، المخطوطات القديمة. في حاجة في المخطوطات اسمها الاختصارات المقدسة نومينا ساكرا، وبالتالي الكلمة دي هتتكتب بالكامل أرخي تو يو أنجليو، لكن اللي هيتكتب من الكلمة دي أول حرف مع آخر حرف بس، واللي من الكلمة دي أول حرف مع آخر حرف بس، وكذلك من الكلمة دي أول حرف وآخر حرف، ومن الكلمة دي أول حرف وآخر حرف. يبقى الكلمات اللي بالأصفر هتتكتب كاملة، واللي بالأحمر هتتكتب أول حرف مع آخر حرف. تعالوا نعد كده، يبقى عدد حروف النص ده في المخطوطة كم حرف؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28. يبقى النص ده كاملا 28 حرف. الحروف المهمة فيها هي ابن الله، يبقى 1 2 3 4. في بعض المخطوطات بتكتفي بهيو ثيو مش هيو تو ثيو، يبقى في عندك 4. ولو هنحسب 4 يبقى الكلمة دي أصلا مش موجودة، يبقى ننقص من 28 3 يبقى 25. يبقى دي حالة إن النص كاملا 25 حرف فيهم 4 حروف هو اللي حواليه الإشكال. لو جينا نشوف 4 على 25% يساوي كام؟ يبقى نسبة 16%. 4 حروف بس في النص هم اللي مهمين. أنا بقول الكلام ده ليه؟
علشان هو لما بيقول لا يحوم أدنى شك حول الجزء الأكبر من كلمات العهد الجديد، ده حقيقي، لأن أغلب العهد الجديد أصلا يعني إيه مدى أهميتها. هو لما المسيحي بيجي يستدل مثلا على ألوهية المسيح أو التجسد أو الثالوث، نسبة قد إيه من النصوص بالمقارنة بإجمالي العهد الجديد بيرجع لها، يبقى بالتالي الجزء الأكبر من نص العهد الجديد بالنسبة له مش مهم قد كده. طب أديكم مثال تاني أكبر عشان تعرفوا إن ده تدليس عظيم. هنفتح برضو الانترلينير سكريبشر انالايزر وهنجيب النيو تستمنت تيموثاوس الأولى 3:16، النص الطويل اللي بيقول عظيم هو سر التقوى، الله ظهر في الجسد، تبرر في الروح، تراءى لملائكة كذا. كده أنا سبت الرسم في المخطوطات المقابل ترانزليتريشن بالإنجليزي، ازاي تنطق الكلمة دي بحروف إنجليزي وترجمتها بالإنجليزي. شوف النص ده طويل ازاي، الخلاف فيه هي الكلمة دي بس، هل هي هوس ولا ثيوس؟ طب الفرق ما بين هوس وثيوس قد ايه؟ شرطة وخط، شرطة وخط. نعتبر ان الفرق حرف، بدل الأوميكرون الثيتا، ويبقى ده اختصار مقدس للثيوس فهيتشد عليه خط. حرف واحد او حرفين في كل النص ده كام في المية؟ هيبقى بتاع مثلا 5%، 2%، ايا، نسبة قليلة جدا. هو ده اللي هو بيتكلم عليه. وهو باقي النص كله تقريبا معلوش خلاف، او حتى لو عليه خلاف فمش مهم الخلاف. انا المهم عندي الحرفين دول اوميكرون سيجما ولا ثيتا سيجما. يبقى حتى لو الغالبية العظمى من النص ثابت عندي ومعلهوش خلاف، ده مش مهم، لان الحرف او الحرفين دول هم اللي هيشقلبوا الدنيا كلها. والامثلة على كده كتيرة جدا جدا جدا. يبقى هو لما يجي يقول ففي الواقع لا يحوم أدنى شك حول الجزء الأكبر من كلمات العهد الجديد، ده صحيح، لأن الجزء الأكبر من كلمات العهد الجديد مش مهم، وإن ممكن حرف أو حرفين في نص 50 حرف هم اللي شقلبوا الدنيا. هنا بيقول ولم يسترع انتباه ناقد النصوص سوى جزء صغير جدا نسبيا من كلمات العهد الجديد، فكل مخطوطات العهد الجديد في واقع الأمر متطابقة. الكلام ده كذب وافتراء. يا أخي احنا لما نيجي نقول إن عدد الاختلافات ما بين المخطوطات أقل ما يقال 200,000 اختلاف، الصفحة الواحدة تقريبا يعني إيه 10-20 اختلاف في الصفحة الواحدة، اتقوا ربنا. فكل مخطوطات العهد الجديد في واقع الأمر متطابقة. شوف العهد الجديد كم نص كويس، طلع من إجمالي نص العهد الجديد النصوص المهمة كويس، شوف بقى كم الاختلافات اللي موجود ما بين المخطوطات حوالين النصوص المهمة. هل في نص واحد مهم في العهد الجديد معلهوش خلافات مهمة ما بين المخطوطات؟ أكرر السؤال عشان تستوعبوا، هل في نص واحد مهم معلهوش خلافات ما بين المخطوطات؟ عارف النص اللي جاء على بالي أنهي نص؟ النص بتاع في البدء كان الكلمة وكان الكلمة عند الله وكان الكلمة الله. يمكن معلهوش خلافات ما بين المخطوطات، لكن هو عليه خلاف في الفهم والترجمة. يعني سبحان الله لو ما سلمش من اختلافات المخطوطات، وده نادر جدا ما يحصل، هتلاقي عليه خلاف في الفهم والترجمة. التفسير معنى النص نستدل بيه على ايه؟ ما علينا. هنا بيقول لك جملة مهمة وبرضه فيها تدليس كبير، إلا أنه ما من عقيدة من عقائد المسيحية مبنية على نص غير محقق أو يحوم حوله أدنى شك. بأمارة ايه؟ وانتوا قادرين أصلا تلاقوا عقائدكم المسيحية في الكتاب؟ أنا برجع وأقول في بعض النصوص المسيحي يقول لك النص ده معلهوش خلاف في المخطوطات، وهيجمع لك نصوص، لكن في النهاية هل النصوص دي فعلا بتدل على هذه العقائد المسيحية ولا لا؟ هنا بدأ يتكلم عن مواضيع ما تهمناش كتير. علم الكتابة القديمة، الباليوغرافي، قال لك كانوا بيكتبوا على لفايف البردي أو على مخطوطات البردي، كودكسز يعني، أو على رقوق الجلد. كودكس برضو كتاب بس على رقوق الجلد. وبعدين قال لك أنواع الخطوط، فقال لك في الخط الكبير المنفصل الحروف الانشيال، وفي الخط الصغير مينسكيول، وفي هنا إعادة استعمال الرقوق بعد محو الكتابة التي عليها باليمبسز. يعني المخطوطة كان مكتوب عليها حاجة وبعدين في حد
غسلها الغسلة المتينة وراح كتب عليها تاني. وبعدين هنا بيتكلم عن الاختصارات اللي احنا قلنا عليها النومينا ساكرا، قال لك من ضمنها كلمة الله. وبعدين هنا بقى قال لك الأدلة على صحة النصوص، فبيقول لقد وصلتنا نصوص العهد الجديد عن 3 مصادر، هي المخطوطات اليونانية والترجمات القديمة واقتباسات الكتاب القدامى. دي مصادر نص العهد الجديد. فبيتكلم أولا عن المخطوطات اليونانية، وقال لك بتنقسم إلى اللي مكتوب على البردي، المخطوطات البردية، وبيشرحها وبيدي أمثلة عليها. قال لك في مجموعتان هامتان، مجموعة تشستر بيتي والمجموعة التانية بتاعت بودمر أو بودمر. يبقى المجموعة الأولى بتاعت تشستر بيتي والمجموعة التانية بتاعت بودمر. ومن أمثلة مخطوطات تشستر بيتي البردية 45 والبردية 46 والبردية 47، ودي برديات مهمة. وهنا البردية 66 وبرضو البردية 75، البردية 72 و73 و74 و75، ودي برديات مهمة. وبعدين هنا كاتب لك ايه؟ واقدم قصاصة معروفة من المخطوطات اليونانية للعهد الجديد، بل لعلها اقدم من البردية بي 66، هي قصاصة صغيرة يرمز اليها بالرمز بي 52، وتوجد في مكتبة جون ريلينز في مدينة مانشستر بإنجلترا. ودي شكل البردية، قصقوصة كده صغيرة لا تكاد تحتوي على نص يقرأ، ما فيهاش كلمة واحدة كاملة. وقال لك دي بردية ريلينز، سطور قليلة من الإصحاح 18 من إنجيل يوحنا، ويرجع تاريخ هذه البردية إلى النصف الأول من القرن الثاني الميلادي. إيه فايدتها في الدنيا؟ إنها بتثبت إن إنجيل يوحنا اتكتب قبل كده. إن في ناس كانت بتزعم إن إنجيل يوحنا اتكتب في بدايات النصف الثاني من القرن الثاني أو في النصف الأول من القرن الثاني. قال لك لا، ما دام عندنا نسخة بترجع للنصف الأول من القرن الثاني يبقى هو أكيد اتكتب قبل كده. وبعدين بعد البرديات في عندنا مخطوطات الأحرف الكبيرة، وبيدي أمثلة عليها زي المخطوطة السينائية. قال لك قصة اكتشافها بس ما حكاهاش، واحنا عملنا فيديو عن الموضوع، انه لقاها في سلة زبالة. وهنا جايب صفحة من المخطوطة الاسكندرانية او المخطوطة السكندرية، وبيتكلم عن دي من اهم مخطوطات الاحرف الكبيرة، السينائية، وبعد كده السكندرية، بعد كده المخطوطة الفاتيكانية، بعد كده المخطوطة الافرايمية، ودي صورة من المخطوطة الافرايمية، بعد كده مخطوطة بيزا والمخطوطة الكلارومانتية ومخطوطة واشنطن، ودي صورة مخطوطة واشنطن. وبعدين آخر نوع من المخطوطات اليونانية مخطوطات القراءات الكتابية أو القراءات الكنسية. يبقى برديات، مخطوطات أحرف كبيرة، مخطوطات أحرف صغيرة، وكتابات القراءات الكنسية. دي المخطوطات اليونانية اللي كلهم على بعض 5000-6000 مخطوطة. بعد كده دخل على الترجمات القديمة، وقال لك هنا نقطة مهمة، العلماء أهم حاجة عندهم المخطوطات اللي فيها نص يوناني، لأن العهد الجديد اتكتب أصلا باليوناني. طب الترجمات اللي هي مش مكتوبة باليوناني إيه فايدتها؟ قال لك يجب مراعاة بعض الحذر عند استخدام أي ترجمة دليلا على النص اليوناني الأصلي الذي ترجمت عنه، فإن امتلاك المترجم لناصية اللغة اليونانية واللغة التي يترجم إليها له أثره في سلامة ترجمته، ولكن لابد من احتمال وجود بعض الأخطاء في الترجمة. يعني احنا ممكن نقول انه بما انه هو ترجم النص الى كذا والكلمة دي قريبة فعلا من المعنى اليوناني اللي موجود ضمن مخطوطاتنا اليونانية، نقدر نقول انه غالبا الترجمة دي بتأيد النص اليوناني ده. لكن احيانا ده بيكون صعب. وهنا بيقول لك ايه؟ وليس للترجمة في حد ذاتها أهمية كبيرة في نقد النصوص، ولكن أهميتها تتوقف على ما تتيح هذه الترجمة من معرفة النص اليوناني الذي نقلت عنه. ولو عرفنا تاريخ الترجمة بالتقريب لأمكن الاستدلال على النص اليوناني الذي كان مستخدما في ذلك التاريخ في المنطقة الجغرافية التي تمت فيها الترجمة. يعني نحاول نقرب على قد ما نقدر. قال لك بقى أهم الترجمات دي إيه؟ أولا السوريانية بمصادرها المختلفة، رغم أن السوريانية كانت لهجة من لهجات اللغة الأرامية التي كانت مستخدمة في فلسطين في أيام الرب يسوع على الأرض، فإن الترجمات السوريانية التي وصلتنا مترجمة جميعها عن أصول يونانية، لأن في بعض الناس بتظن المسيح كان بيتكلم أرامي أو سورياني أو أيا كان، لهجة من اللهجات الأرامية. يبقى المخطوطات الأرامية دي هي التي حافظت على كلام يسوع. الكلام ده باطل وغلط. في بعض المسيحيين الدراويش اللي بيظنوا كده، لكن ده غلط.
الترجمات السريانية مترجمة عن اليوناني، ومن ثم فهي أقل قيمة من المخطوطات اليونانية. الكلام ده على كل الترجمات. الترجمة أقل قيمة من المخطوطات اليونانية، هي بتساعد يعني ببعض المعلومات يعني تدينا نبذة. طب ايه هي اهم الترجمات السريانية؟ الدياتسرون بتاع تاتيان السوري، والسريانية القديمة اللي هي موجودة في المخطوطة السريانية السينائية، والسريانية الكوريتونية. قال لك هنا في المخطوطة اهي سيناء السريانية، المخطوطة السينائية، المخطوطة السريانية السينائية، والمخطوطة السريانية الكوريتونية. دول أقدم مخطوطات الترجمات السريانية. مخطوطات الدياتسرون متأخرة مش حلوة. بعد كده في عندنا البشيطة أو البسيطة، ودي قرن خامس وما بعده. وبعدين عندنا ترجمة فيلوكسينيوس سادس وما بعده، الترجمة الهرقلينية سابع وما بعده، الترجمة الفلسطينية، كل دي حاجات متأخرة. وبعدين في عندنا الترجمات اللاتينية، في الترجمة اللاتينية القديمة. الكتاب المقدس خلي بالك، ودي نقطة مهمة، في فرق ما بين التاريخ النظري لبداية الترجمة والمخطوطة من الترجمة دي بترجع لسنة كام. يعني على سبيل المثال الفولجاتا اتعملت في القرن الخامس، في عندنا مخطوطات من القرن الخامس؟ لا. فما ينفعش تقول ان دي مخطوطة للفولجاتا بتمثل النص بتاع الفولجاتا اللي كان موجود في القرن الخامس، زي ما المخطوطة السينائية من القرن الرابع ما بتمثلش النص اليوناني اللي كان مكتوب في القرن الأول. فيبقى هم بدأوا يترجموا في نهاية القرن الثاني، لكن المخطوطات اللي ما بين ايدينا متأخرة. هنا قال لك يعني أصلا الترجمة اللاتينية القديمة ترجمة وحشة. هنا بيقول لك سرعان ما انتشرت هذه الترجمة في سائر أجزاء الإمبراطورية، وتختلف مخطوطات الترجمة اللاتينية القديمة فيما بينها اختلافا كبيرا، حتى لا يبدو أن الترجمة اللاتينية لم تكن ترجمة واحدة بل ترجمات عديدة، مما يتفق مع قول أغسطينوس من أنه في الأيام الأولى من العصر المسيحي حاول كل من لديه مخطوطة يونانية وعلى دراية باللغتين اليونانية واللاتينية أن يترجم الأسفار المقدسة إلى اللاتينية. مجهودات كثيرة متشتتة فردية. فهنا بيقول لك إيه؟ ويرجع تاريخ هذه المخطوطات إلى ما بين القرن الرابع والقرن الثالث عشر. أنا بقى لو لقينا نص المخطوطة دي من القرن الرابع يبقى هي بتمثل نص كان موجود في القرن الرابع بس كده. ما تجيش تقول لي لا دي بتمثل الترجمة اللاتينية القديمة اللي من أواخر القرن الثاني. ما ينفعش. التاريخ النظري حاجة والمخطوطة بترجع لسنة كام حاجة تانية. فقال لك يعني بما ان في مخطوطات بترجع لغاية القرن الثالث عشر، ده معناه ان الترجمة اللاتينية القديمة ظلت مستخدمة زمنا طويلا بعد ان حلت الفولجاتا محلها. يعني كانت عملت الفولجاتا علشان الناس بقى تسيب الترجمة دي وتستخدم الفولجاتا، فضلوا ماسكين فيها برضه. وبعدين ترجمة جيروم او الفولجاتا المفروض ان هو عملها في القرن الخامس، لكن هل عندنا مخطوطات من القرن الخامس؟ لا. وبعدين في عندنا الترجمات القبطية، فهنا أقدمها الترجمة القبطية الصعيدية، دي في أوائل القرن الثالث. برضو في فرق ما بين التاريخ النظري والزمن بتاع المخطوطة، لكن هي من أقدم الترجمات. الترجمة القبطية الصعيدية قديمة، بعديها الترجمة البحيرية أو البحرية أو الوجه بحري، يعني دي متأخرة شوية. هنا بيقول لك قد وصلتنا ما يزيد عن 100 مخطوطة العهد الجديد باللهجة البحرية، ولكن أقدمها يعود تاريخ كتابتها إلى القرن الثاني عشر. وخلي بالك كانوا عاملين كتاب العهد الجديد قبطي عربي بين السطور. الكتاب ده احنا عرضناه قبل كده، اللي هو كتاب العهد الجديد قبطي عربي، وبعدين عملوا تقريبا العهد الجديد قبطي عربي بين السطور، نص قبطي بحيري من القرن ال12، لأن أصلا هم ما عندهمش نسخة كاملة من القبط الصعيدي، لكن ما علينا. قال لك في بعد كده في لهجات مصر الوسطى وصلتنا مخطوطات لإنجيل يوحنا باللهجة الفيومية واللهجات الإخميمية، كما توجد مخطوطات بالإخميمية تحتوي على أجزاء من الأناجيل والرسائل ترجع إلى القرن الرابع أو الخامس، قديمة شوية برضو لكن الصعيدي أقدم. وبعدين في بقى لغات تانية، الترجمة القوطية والترجمة الأرمينية والترجمة الجورجانية والترجمة الإثيوبية والترجمة السلافية. طبعا كل دي ترجمات تعتبر متأخرة. أهم 3 ترجمات السورياني واللاتيني والقبطي، وغالبا بيرتبوها اللاتيني وبعدين القبطي والسورياني أو السورياني والقبطي أيا كان. هو طبعا لأن احنا عندنا مخطوطات للسورياني أقدم من القبطي وعندنا مخطوطات لاتيني أقدم من القبطي، فعشان كده بيخلوا اللاتيني والسورياني
قبل القبطي. لكن في النهاية زي ما هو قال الترجمات دي يا دوبك بتساعد، هي أقل قيمة من المخطوطات اليونانية. وبعدين بقى ده الاقتباس اللي جابه الأخ حماد وليد، اقتباسات الآباء آخر مصدر، اقتباسات الكتاب الأوائل. ليه بيسموه الكتاب الأوائل؟ لأن داخل من ضمنهم بعض الهراطقة اقتبسوا نص العهد الجديد فهم مرجع. أغلبهم طبعا آباء كنيسة، لكن هو بيتقال كتابات الكتاب لأن مثلا واحد زي أوريجانوس تم حرمه فهو ما بيعتبرش من الآباء، لكن يعني كتاب الأوائل. فهنا بيقول بالإضافة إلى المخطوطات اليونانية للعهد الجديد وغيرها من الترجمات القديمة إلى اللغات الأخرى، فإن اقتباسات آباء الكنيسة الأولين من الكتاب المقدس تمثل مصدرا هاما من مصادر معرفة نصوص العهد الجديد، وقد دونت معظم أعمال أولئك الآباء باليونانية أو باللاتينية، والقليل منها بالسوريانية وبعض اللغات الأخرى. طبعا أهم لغتين الشرق يوناني والغرب لاتيني. هذه الاقتباسات من الوفرة بحيث يمكن في الحقيقة إعادة تجميع نصوص العهد الجديد منها وحدها. طبعا هم بيطيروا بالجمل دي وبيقول لك يعني بص احنا حتى لو خدنا مخطوطات الكتاب المقدس دي وركناها على جنب والترجمات وركناها على جنب يكفينا اقتباسات الآباء الأوائل. لكن المشكلة بقى ايه حال كتابات الآباء الأوائل؟ خلي بالك نفس الكلام فيما يخص مخطوطات العهد الجديد. الآباء الأقدم والأقرب حالهم وحال كتاباتهم أسوأ بكتير. تبتدي تشوف بقى آباء القرن الرابع والخامس تلاقي الدنيا اتظبطت. نفس حال مخطوطات العهد الجديد اليوناني. فهنا بيقول لك وكما هو الحال في الترجمات ان هي اقل قيمة من المخطوطات اليونانية كذلك برضو. وخلي بالك لما احنا بنقول المخطوطات اليونانية فيها 3 أقسام، دي صورة عبارة عن مصادر نص العهد الجديد. عندنا المخطوطات اليونانية فيها أقسام، وبعدين في عندك الترجمات القديمة وفيها أقسام، وبعدين الكتاب الأوائل وفيها أقسام. الأولوية والأقوى والأكثر قيمة هي بالطريقة دي. المخطوطات اليونانية أكثر قيمة من الترجمات والآباء، وفي المخطوطات الأكثر قيمة البرديات، ثم مخطوطات الأحرف الكبيرة، ثم مخطوطات الأحرف الصغيرة، ثم كتابات القراءات الكنسية، وبعدين الترجمات القديمة اللاتيني والقبطي والسورياني. وفي كل واحدة منهم الأقدم هو الأفضل، لكن بشكل عام الترجمات أقل قيمة من اليوناني وكتابات الآباء أقل قيمة من الترجمات من اليوناني. ليه كتابات الآباء أقل قيمة حتى من الترجمات؟ لأن نص كتابات الآباء لوحده محتاج إعادة تكوين علشان نشوف بقى هم اقتبسوا الكتاب إزاي. لأن على الأقل فيه هنا زي ما تقول علاقة على الأقل شبه مباشرة. دي في الآخر نسخ كتاب مقدس بس مترجمة عن اليوناني، لكن دي مش نسخ كتاب مقدس، ده كتاب للأب، والكتاب ده أصلا في مشاكل ومحتاج إعادة تكوين لنصه، وكمان في مشاكل لما كان بيقتبس النص. فهنا بيقول كما هو الحال في الترجمات هناك حدود لاستخدام كتابات الآباء كمصدر يساعدنا على تحقيق نصوص العهد الجديد، فأصول هذه الكتابات لم تصل إلينا، ولذلك كان لزاما على من يقوم بدراسة هذه الكتابات أن يفحص نصوصها فحصا نقديا ليحقق بقدر الإمكان كلماتها الأصلية، وبخاصة ما فيها من اقتباسات من العهد الجديد، حيث أن هذه الاقتباسات من العهد الجديد التي تضمنتها كتابات الآباء هي بذاتها الأجزاء التي قد يغيرها الكاتب عمدا متى كان النص المقتبس لا يتفق مع النص المألوف للكاتب. وحتى إذا أمكن تحقيق الصورة الأصلية للاقتباس في كتابات الآباء فقد يكون الكاتب قد أعطى المعنى العام للفقرة بدلا من نقلها حرفيا، أو إذا كان الكاتب أو من يملي عليه يكتب الاقتباس من الذاكرة وليس نقلا عن مخطوطة العهد الجديد. يعني هو بيقول لك إيه؟ أولا كتابات الآباء دي أصولها مفقودة زيها زي العهد الجديد وحصل لها تحريف. ده بالذات اقتباسات الآباء للنصوص هي دي بالذات كانت بتتحرف، وكمان كان ممكن يقتبس من الذاكرة أو بيعطي المعنى العام مش بينقل النص، يعني مليان مشاكل الموضوع. وبذلك تصبح قيمة هذه الفقرة محدودة فيما يختص بنقد النصوص. ففي القرن الرابع مثلا بنى كيرلس الأورشليمي تعليما خاصا بالعشاء الرباني على ما يقول هو إنه نقل لعبارات الرسول بولس، مع أن اقتباساته لم تكن مأخوذة عما جاء عن العشاء الرباني في كورنثوس الأولى،
ولا في أي جزء مقابل لها في الأناجيل، بل بالحري دمج عددا من الفقرات المختلفة نقلا عن الذاكرة كما هو واضح في أقواله. والأرجح أن الاقتباسات الطويلة كانت تنقل مباشرة عن مخطوطة أكثر مما في حالة الاقتباسات القصيرة. يعني إيه؟ أصل لو هيقتبس نص كبير هو يعني كان حافظ الكتاب المقدس؟ مفيش حد بيحفظ الكتاب المقدس، فلما عاوز يقتبس نص كبير غالبا كان بينقل لو نص أو مقولة أو عبارة من الذاكرة. وكما في الترجمات فإن الاقتباسات الآباء أهميتها لما تقدمه لنا من المعلومات عن نصوص العهد الجديد، ويمكن عن طريقها تحديد صورة النص الذي استخدمه كل واحد منهم، ولا بد أنه كان النص الشائع في المنطقة التي كان يقيم فيها وفي العصر الذي عاش فيه. وبعبارة أخرى إن اقتباسات الكاتب تشكل مخطوطة لجزء من العهد الجديد الذي كان مستخدما في تلك المنطقة وفي ذلك العصر، كما أن الكتاب القدامى كانوا يشيرون أحيانا إلى القراءات المختلفة التي كانوا يعلمون بوجودها في مخطوطات العهد الجديد. يعني ممكن مثلا أوريجانوس يقول لنا ده ما كانش موجود في مخطوطات، أو ده موجود في مخطوطات، أو ليها أشكال مختلفة في المخطوطات، وهكذا. أوريجانوس وجيروم والآباء اللي كان معروف إن هم بيطلعوا على المخطوطات، وقد يدلون بآرائهم في هذه القراءات في الأشكال المختلفة للنص. وقال لك دي قائمة إرناوس، ترتليانوس، أوريجانوس، يوسابيوس القيصري، أثناسيوس الرسولي، غريغوريوس النزيانزي، غريغوريوس النيسي، أمبروسيوس أسقف ميلان، يوحنا ذهبي الفم، جيروم أو إيرونيموس، أوغسطينوس أسقف هيبو، وكيرلس الإسكندري. دول أهم الآباء الأوائل. هنا بقى بيتكلم شوية عن التحريف، فبيقول رابعا نقل نصوص العهد الجديد. ظهور اختلافات في النصوص. عندما كتبت أسفار العهد الجديد كانت أصلا عملا خاصا أكثر منه عملا أدبيا بالمعنى المفهوم. يعني إيه؟ خلي بالك هو بيتكلم عن بدايات المسيحية. لما كتبوا الأناجيل، لما كتبوا الرسائل، دي كانت أعمال خاصة. يعني إيه أعمال خاصة؟ يعني رسالة العزيز ثوفيلوس، رسالة الناس، هو ما بينشرش كتاب للجميع. كويس أوي. وكان هذا صحيحا بالنسبة لمعظم رسائل العهد الجديد، بخاصة فقد كانت رسائل موجهة لأفراد وجماعات، بل إن الأناجيل نفسها قد كتبت لهدف يختلف عن هدف أي عمل أدبي عادي. ولهذا فعند نسخ أي سفر من أسفار العهد الجديد في تلك الفترة المبكرة كان ينسخ للاستعمال الشخصي بواسطة كاتب غير متخصص. ده المسيحية المبكرة خالص. وعلاوة على ذلك فإنه لما كان فحوى السفر أو الرسالة هو أهم شيء، لم يكن الناسخ يحس بالضرورة أنه ملزم بنقل النص بنفس ترتيب الكلمات أو التفاصيل التي لا تؤثر في المعنى، وهو ودماغه إيه اللي بيأثر وإيه اللي ما يأثرش. خلي بالك هو بيتكلم عن إيه؟ عن الرسائل والأناجيل، رسائل العهد الجديد، بل إن الأناجيل كمان. أما في حالة الأسفار التاريخية فكان النساخ على ما يبدو يشعرون أحيانا بحرية إضافة بعض التفصيلات الصغيرة للتوضيح. إيه المشكلة يعني؟ وفضلا عن ذلك لم تكن للديانة المسيحية في الفترة المبكرة للعهد الجديد لدى السلطات السياسية مكانة تشجع على القيام بمقارنة واسعة لمخطوطات العهد الجديد في ذلك العصر، كما أنه من العسير تحاشي الاختلافات والأخطاء حتى مع افتراض أفضل النوايا في الدقة عند النسخ. ده مع افتراض أفضل النوايا. طب لو ما كانش في نوايا، وانت هتعرف النوايا منين أصلا؟ ومن ثم تجمعت كل هذه العوامل، احنا بنتكلم عن المبكر قوي، فنتج عنها وجود بعض الاختلافات بين المخطوطات في الفترة الأولى بعد أن تمت كتابة كل أسفار العهد الجديد. واستمرت هذه الفترة إلى أن حصلت المسيحية. الفترة دي استمرت من بداية المسيحية لغاية إمتى؟ إلى أن حصلت المسيحية على اعتراف السلطات بها رسميا في أوائل القرن الرابع، اللي هي أهم فترة. هو علشان كده احنا بنقول إن العهد الجديد فقد مصداقيته، لأنه من البداية المسيحيين بيتعاملوا مع العهد الجديد بالشكل ده. ده هنا ما بيتكلمش عن الاضطهاد ولا بيتكلم، يعني ده هو بيتكلم بافتراض أحسن النوايا. هنا بيقول وإن يكن معظم هذه الاختلافات التي لا أهميتها في تحقيق النصوص قد ظهرت في النصف الأول من تلك الفترة.
هنا في الآخر قال لك إيه؟ قد أدت الاختلافات التي حدثت بين المخطوطات إلى ظهور عائلات أو مجموعات من المخطوطات أو ما يعرف باسم النصوص المحلية. وعملت فيديو عن الموضوع ده، فبالتالي إيه؟ مش لازم نحكيه دلوقتي. وبعدين عندما حصلت المسيحية على الاعتراف الرسمي بها في عهد الإمبراطور قسطنطين، لم تعد هناك حاجة لإخفاء مخطوطات العهد الجديد، بل سرعان ما أصدر الإمبراطور نفسه أمرا بعمل نسخ من الكتاب المقدس لكنائس القسطنطينية. هنا بيقول لك إيه؟ بالإضافة إلى ذلك كان هناك نوع من التنقيح مما نتج عنه إلى حد ما توافق بين العبارات ووصف الأحداث المتناظرة في الأناجيل، وكذلك تصويب الأخطاء النحوية، فأصبح النص سلسا تسهل قراءته. عمالين يلعبوا في النص لغاية ما الدنيا زبطت منهم. إن أكثر من 90% من مخطوطات العهد الجديد الموجودة بين أيدينا الآن ترجع إلى هذه الفترة أو بعدها. 90% هذه الفترة أو بعدها، اللي هي خامس وسادس والكلام ده. وعليه فإن نسبة مئوية صغيرة من المخطوطات هي التي احتفظت بصورة للنص ترجع إلى ما قبل النص الموحد. ومع أن نسخ المخطوطات باليد يعني أنه لا يمكن أن توجد فعليا مخطوطتان متطابقتان تماما، ده اللي حصل، إن مفيش في العهد الجديد مخطوطتين متطابقتين، إلا أن كل المخطوطات تقريبا بداية من القرن الثامن فصاعدا تمثل الصورة الموحدة. وقد استمرت هذه الصورة للنص إلى أن أحدث اختراع الطباعة. فهنا بيتكلم إنه التحريفات دي أو الاختلافات دي بسبب إيه؟ قال لك والله في اختلافات عفوية أو عن غير عمد، أيا كان بقى السبب مش مهم. وبعدين قال لك اختلافات مقصودة، تحريف متعمد. فبيقول وقعت هذه الاختلافات المقصودة نتيجة لمحاولة النساخ تصويب ما حسبوه خطأ، أو لزيادة إيضاح النص، أو لتدعيم رأي لاهوتي. ولكن في الحقيقة ليس هناك أي دليل على أن كاتبا ما قد تعمد إضعاف أو زعزعة عقيدة لاهوتية أو إدخال فكر هرطوقي. الكلام ده كذب، لأن كتابات الآباء بتشهد بده. زي ما أمبروسيوس أسقف ميلان في كتابه شرح الإيمان المسيحي لما اتكلم عن النص، أما ذلك اليوم وتلك الساعة فلا يعلم بما أحد ولا الملائكة الذين في السماء أو ولا ملائكة السماوات ولا الابن إلا الآب. قال الهراطقة هم اللي أضافوا ولا الابن. طيب، ولعل أبرز تغيير مقصود هو محاولة التوفيق بين الروايات المتناظرة في الأناجيل. ده أشهر تحريف. النص هنا في إنجيل مختلف عن النص هنا في إنجيل، هارمونايزيشن، وفق، ويا بخت من وفق إنجيلين. وقد حدثت أحيانا بعض الإضافات لتدعيم فكر لاهوتي. هنا بيقول لك تدعيم فكر لاهوتي، يعني هو كان موجود بس بيدعمه، كما حدث في إضافة عبارة والذين يشهدون في السماء هم ثلاثة، نص التثليث المشهور، حيث أن هذه العبارة لا توجد في أي مخطوطة يونانية ترجع إلى ما قبل القرن الخامس عشر. ولعل هذه العبارات جاءت أصلا في تعليق هامشي على مخطوطة لاتينية وليس كإضافة مقصودة إلى نص الكتاب المقدس، ثم أدخلها أحد النساخ في صلب النص. رغم وجود الاختلافات بين آلاف المخطوطات إلا أنها اختلافات تافهة جدا. احنا قلنا تقييم التفاهة ده أمر شخصي. هنا بيقول لك قد كان النساخ يراعون نقل هذه النصوص بعناية فائقة. فين الدليل على الكلام ده؟ إذا أنت قايل إن في المسيحية المبكرة ما كانش شايف داعي يعني. وهنا بيكذب صراحة وبيقول حتى ولو بدا لهم النص عسير الفهم أو غامض المعنى. النصوص عسيرة الفهم كانوا بيحرفوها علشان تبقى أسهل. النصوص اللي كانوا بيلاقوا فيها إشكاليات كانوا بيحرفوها عشان يزيلوا الإشكاليات. النصوص الغامضة كانوا بيشرحوها وبيوضحوها. في الآخر بقى بيختم لك الكلام عن مخطوطات العهد الجديد وبيقول إن الاختلافات الموجودة بين المخطوطات العديدة تعتبر من الناحية العملية تافهة ولا تأثير لها على المضمون إطلاقا. وبذلك يمكن أن نقول مع السير فريدريك كانيون، ده عالم متأخر يعني، يعتبر من أوائل الناس اللي طلعت تعمل نقد نصي والكلام ده كله، ما كانش لسه على أيامه بقى المخطوطات والدراسات والأبحاث القوية، إنما بين أيدينا هو النص السليم لكلمة الله الحقيقية. عرفت منين؟ الأصول ضاعت وانت عمرك ما شفتها. على العموم أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو، وأعتقد أن يعني ده فيديو واحد جيد بيعطي معرفة كويسة جدا عن مخطوطات العهد الجديد ونص العهد الجديد والمشاكل اللي حصلت فيها.
لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون أو بايبال، أو حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.